نبض بنت جبيل ونبع حركتها الاقتصادية، سوق الخميس تراث عمره أجيال. مثل كل أسبوع شرع سوق بنت جبيل أرضه للتجار من مختلف المناطق والأطياف اللبنانية، ومع ساعات الصباح الأولى اكتمل العدد وافترش التجار بسطاتهم بالسلع من ملبوسات ومواد استهلاكية ومأكولات بتشمل مونة وخضار وفاكهة وغيرها من المواد الغذائية. يعني هذا السوق بذكرنا باللي كانوا يقولوا لنا إياه أهلنا سنة 48، كيف كان سوق بنت جبيل يكتظ. هذا السوق هلا اليوم مكتظ، إن شاء الله يكون حركة وبركة. رغم كل الحروب والظروف يلي شهدتها المدينة، صمد سوق الخميس وحافظ على مكانته التاريخية يلي بيرويها جدودنا، وأثبت بزمننا الحالي أنه أقوى من كل التهديدات الأمنية. يا بنت جبيل يا برج العز العالي، جايينك عدور الخيل والبيان. كبار وصغار اعتادوا التجول كل خميس بين بسطات السوق، وعلى مشارف العيد كانت الحركة جيدة والسوق عامر بالأهالي من بنت جبيل والبلدات المحيطة، بالإضافة للمغتربين يلي بيتوافدوا كل صيف لقضاء إجازاتهم السنوية. الحركة تحركت شوي هالجمعة، غير شهر رمضان مر علينا 3-4 جمعة ولا شيء، فالحمد لله كل شيء تمام والحركة منيحة والأمن مستتب. طبعا السوق كثير منيح اليوم، بس الله يهدي البال والامور كلها منيحه. جمعة اعياد يعني، وفي ناس كثير وعامر السوق الحمد لله، يعني ماشي الحال. انا بحب لبنان، I love Lebanon. استعدادا للعيد تركزت الحركة عند الألبسة وبالطبع محلات الحلويات، ولكن شكى بعض التجار من حركة مبيع خفيفة لهالموسم مقارنة بالسنوات الماضية. يعني هذاك العيد اللي مرق إن شاء الله بتنعاد عليكم أحسن من هذا العيد. لا هي الناس خايفانة، هي الناس مرعوبة أكيد، يعني أنتم شايفين الواقع شو عم بيصير. يعني في ناس عم تتجنب الأسواق، في ناس ما عم تجي على الأسواق، كل الأسواق حتى بالنبطية هيك. وبنت جبال يعني أنا تفاجأت بهالنهار هيدا اللي كنا معتمدين عليه. السوق كما كالعادة يعني، وبعدين بيمتاز شوية السوق هذا على إنه سوق العيد، يعني بيعقبوا العيد، وإن شاء الله بتنعاد على الجميع بألف خير. جيد جدا، ممتاز اليوم السوق، ماشي الحال تمام بأحلى حالاته، وهذا رد، وهذا السوق هو عبارة عن صمود أول وآخر. أنا جاي من عين إبل خطاط هون بالمنطقة، والسوق رائع جدا وما في إلا كل خير، والعالم كلها سالمة سلمة على بعض البعض. في إقبال عليها لأنه مسألة هذه حرفية، بنفس الوقت بنعطي الزبون حسب ما بده هو، مش ما مثل ما بدنا نحن، بس حسب ما بده هو الزبون بنعطي. يعني ريحة تركيب، بنركب تركيب عطورات. من خميس لخميس ومن جيل لجيل مستمر السوق، تراث بترسمه مدينة بنت جبيل عجبين قناطرها، وبتكللوا دعوات كبار السن بالأمن والأمان. اللهم اصرف البلاء عنا وعنهم وعن أمة محمد أجمعين، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. شوفوا مجتمعنا نحن اللي ما بخاف، شوفوا مجتمعنا اللي هو منفتح، هاو الناس فيهم سوريين بقلوبنا حاطينهم، هن متأقلمين مع مجتمعنا نحن، ما في بقى حاضن للدواعش. هذا السوق باطمئنان واستقرار. كوسة وميتة وسلع ونعناع وبقدونس وفجل. كيف منلاقي السوق اليوم؟ Très bien, very good, very good.